السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القارعة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة القارعة القارعة. ما القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة قارعة وما أدراك ما القارعة القارعة. ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وتكون الجبال وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. فهو في عيشة راضية. فهو في عيشة راضية. وأما من خفت
خفت موازينه موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية فأمه هاوية هاوية فأمه هاوية وما أدراك ما هي وما أدراك ما هي وما أدراك ما هي نار حامية نار حامية نار حامية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم.